او مش حابين. نجيب عندنا حبه زيت من بتوع كريستال ونبدا نحطها عليها عشان تبقى البصلايه ناعمه كده، ما تبقاش ناشفه كده اهو. حبه زيت حلوين ماشي الكلام. وبعد كده نبدا نشتغل واحده واحده، نقلب كويس جدا البصلايه دي مع فص الثوم اهو بالشكل ده. لازم تكون بتلمع قدام حضراتكم كده، الزيت خفيف. تعالى يا حمد، حلو الكلام. هنجيب سنه زيت في الاول او زبده هنا كده وهنا كده. ليه يا سيدي؟ عشان ما تقعدش بقى تلزق مني، يعني لازم اكون حريص. في الاول كده اهو في الجوانب حبه زيت حلوين او حبه زبده او سمنه حسب اللي بنحبه يعني اهو. ماشي الكلام. ادي عندي المكرونه بتاعتي تنزل كلها كده ماشي الكلام اهو. نجيب البشاميل نبدا نقفل بقيه المكرونه. شربة البطاطس دي هديها سنه زيت كده اهو ماشي الكلام. بصلايه حلوه كده على زيت في قلب طاسه او حله سخنه كده اهو ماشي الكلام. وعندي كمان معلقه. نجيب عندنا حبه زيت من بتوع كريستال ونبدا نحطها عليها عشان تبقى البصلايه ناعمه كده، ما تبقاش ناشفه كده اهو. حبه زيت حلوين ماشي الكلام. وبعد كده نبدا نشتغل واحده واحده، نقلب كويس جدا البصلايه دي مع فص الثوم اهو بالشكل ده. لازم تكون بتلمع قدام حضراتكم كده. ونجيب كيس الخضار بتاع امريكانا على الوش على طول كده اهو، ونبدا نفرش الكلام ده كله. شايف المنظر عامل ازاي؟ شايف الكلام اهو حلو كده. ونروح عاملين ايه؟ انا عايز بصراحه اديها